السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه اللي هي اون نوفيل فيديو اللي غادي نبداو فيها في واحد الشابيتر جديد في الموديول ديال شيمي اورغانيك على لا ريبريزونطاسيون دي موليكول بلوس داناليز كونفورماسيونيل. يعني غادي نشوفوا كاع لي ريبريزونطاسيون اللي نقدروا نديروا في اون موليكول دوني، يعني ريبريزونطاسيون بيرسبكتيف، بروجيكتيف، دو كرام، دو نيومن ou représentation de Fischer. Et on va نشوفوا aussi l'analyse conformationnelle، يعني لي كونفورمير ديال واحد لا موليكول. امتى كنقولوا بلي هذيك لا موليكول غادي تقدر تكون ستابل، واش نيشان كنقدروا نلقاو لو كونفورمير ستابل ولا لا. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله في هذا الشابيتر هادو في هاد لا فيديو هادي. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هو لو موديل موليكولير. شنو كنقصدوا بان موديل موليكولير؟ Donc, donne une vue générale de la géométrie de la molécule à une échelle donnée. يعني كيعطينا واحد الرؤية عامة على لا جيومتري ديال واحد لا موليكول، كيفاش كتكون، كيفاش كيتحطوا فيها هذوك لي زاتوم. دونك لا موليكول اللي خدينا هنايا كوم اكزامبل هو ان اكزامبل سامبل. عندنا لا موليكول داش دوزو، يعني لا موليكول دو. هذا اللي بالاحمر هو الاكسجين، هذا اللي بالابيض هو الهيدروجين، وحتى هذا هو الهيدروجين. دونك الاكسجين كيدير لنا دو ليزون، وحده هنا مع هاد الهيدروجين 1 وحده هنا مع الهيدروجين 2. دونك هذه هي واحد لا فيو جينيرال على لا موليكول داش دوزو. شنو عندنا من بعد؟ دونك من بعد عندنا لي تيب ديال لي موديل اللي عندنا ان موديل اكلاتي وعندنا موديل كومباكت. يعني شنو هو موديل اكلاتي؟ لو موديل اكلاتي كنشوفوا كل اتوم في واحد لا موليكول كنشوفوها كيفاش دايره، يعني كتبان لينا وكتبان لينا حتى لا ليزون اللي كاينه مع بين جوج ديال لي زاتوم في واحد لا موليكول. بحال مثلا هنا شنو عندنا ليتان، يعني هذا ان كربون وهذا راه ان كربون اللي بالغري، وهذا اللي بالابيض راه الهيدروجين. دونك هنا عندنا ان هيدروجين، هنا عندنا النيتروجين. بلاتي نكبر لكم هذه ميمكنش. دونك هذا ان كربون، هذا هيدروجين هيدروجين هيدروجين. اللي كتشوفوا مزيان راه هنا عندنا واحد الهيدروجين اخر، حيت هذا سي اش 3 وهذا سي اش 3. شنو هو ليتان؟ ليتان هو اللي فيه جوج ديال لي كربون وما فيش لي دوبل ولا لي تريبل ليزون، كاينين غير لي سامبل ليزون. دونك لو بريفيكس اللي كيمشي لينا مع دو كربون هو ات، و لو سوفيكس اللي كيمشي لينا مع لي ليزون سامبل هو ان. داكشي علاش سميناه ليتان. هادشي هذا راه شفناه في الشابيتر اللي فات في كاع لي فيديو اللي فاتوا ديال لا نومونكلاتور. دونك هنا عندنا ان سي اش 3، ها هو سي اش 3، ها اش 1 اش 2 اش 3، وعندنا ان اوتر سي اش 3 ها الكربون، ها الاش الاول اش الثانيه الاش الثالثه. دونك هذا هو لو موديل اكلاتي ديال ليتان. نشوفوا لو موديل كومباكت، هذا راه حتى هو النيتان. دونك هذا هو لو موديل كومباكت ديال ليتان. الا لاحظتوا مزيان راه ما كتشوفوا هذوك لي زاتوم اللي كاينين في واحد لا موليكول كيكون مجموعين ملاصقين مع بعضياتهم، ما كتكونش بيناتهم واحد لا ديستانس، يعني ما نقدروش نشوفوا هذوك لي ليزون ديدروجين اللي كيكونوا بيناتهم. داكشي علاش كنسميوه لو موديل كومباكت. هنا عندنا ليتيلين، هذا هو ليتيلين. شنو كيكون فيه ليتيلين؟ سي اش 2 سي اش 2، هنا كاينه واحد لا دوبل ليزون، هذا هو ليتيلين. علاش ات؟ حيت عندنا دو كربون، لو بريفيكس اللي كيمشي لينا مع دو كربون هو ات. علاش لين؟ علاش لين؟ حيت عندنا لا دوبل ليزون. علاش ايتيلين؟ علاش هنا درنا ان ايل؟ حيت راه هذا غادي يكون هو واحد لو سوبستيتيون ديال واحد لا موليكول. دونك هذا خدينا كوم سوبستيتيون، داكشي علاش درنا لي ايتيل. ايتيل يعني راه عندنا هنا هاد ايل هادي، يعني راه عندنا هذا كوم سوبستيتيون. و ان يعني راه عندنا هادي راه دوبل ليزون كاينه ما بين هاد الكربون 1 والكربون 2. نمشيو ليكزامبل الثالث اللي عندنا لاسيتيلين. لاسيتيلين هو هذا سي اش سي اش، وعندنا لا دوبل ليزون وسط هو لاسيتيلين. دونك هذا هو لو موديل كومباكت ديال ليتيلين، وهذا هو لو موديل كومباكت ديال لاسيتيلين. دونك هنا اشنو عندنا؟